شيخنا وجهي يتشكك، شيخنا عندي كلف، شيخنا اكو بقع سوداء. شايفين اللي عنده هنا بقع سوداء، اللي جوا عيونه، اللي بقصته، اللي بحنشه، اللي ما عرف. عندنا عندي تلون، شايف التلونات والصبغات البنفسجية بالبدن؟ عندي في بعض المناطق الحساسة سواد، قطع، هاي بالنسبة للنساء، قطع سوداء كذا، هاي كلها تصفيها المادة الجلاتينية بالصبار. والآن مراكز التجميل وصناعة المكياج العالمية، مو هاي الكلاوات التايوان اللي تجيب لنا اياها 6 بدرهم، مراكز التصنيع للمواد التجميل العالمية تستخدم الصبار بكثافة. إذن الصبار مو فقط للأكزيما ولا للصدفية، إنما لتشقق البشرة، لجفاف البشرة، للتلون، للكذا، هسه مو جاي يعلنون تبييض البشرة ومواد كلها كيميائية، وبالتالي تؤدي بمرور الزمن إلى إنهاء البشرة وإتلافها. لا، هذا مادة طبيعية تفتح البشرة وتصفي البشرة وتنقي البشرة، وهي مادة طبيعية.